صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أنت مؤمن مسلم ونبيك يقول هذا الكلام، قل لي كم لك أيام ما قلت هذه الكلمة حتى يوم الجمعة لا لك ورد في الصباح ولا في المساء، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قالها غيرك، كثير من الموفقين المسلمين قالوها لكن أنت ما قلتها، ورسولك يقول لك خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، وما تريد ميزانك يثقل، ثقيلتان في حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا في يوم الجمعة أكثرت منها ولا في غير يوم الجمعة، ولما ومعك لسان في ماذا تتكلم، في ماذا كيف تستعملها؟ واهبها لك ربك، ما وهبها لك أهل وسائل التواصل الاجتماعي هذا، ما وهبها لك أهل القرولة والمخاطبة بسوء، الله الذي أعطاك إياها وأمكنك أن تتحدث بها، استعملها في ذكره. يقول صلى الله عليه وسلم محب الكلام إلى الله أربع: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا أن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.